هذا نجيبو ننظمو صوالحنا. هذا لو دو تاعنا اش غادي نديرو هنايا في العنق، هذا الظهر تاعنا في العنق غادي نديرو لوغلوي صغير. تبغوا ديروا طبطين اللي هو لونفور، تبغوا ديروا لوغلي هنايا هكا، هذا تاع الصيف نديرو غير لوغلي عطفه غير رقيقه سي بون. هنايا في العنق تاع الظهر والدوفون في الكاشكور، ها هي في لو كاشكور تاعي على كي تشوفوا. هاو في لو كاشكور تاعي تاني ندير اوغلي صغير، هاي ندير اوغلي صغير عطفه صغيره في لي دو كوتي في لي دو كاشكور سي بون. ودروك غادي ناسومبليو ليبول تاع الظهر والامام. هذا الظهر تاعنا نديروه على الوجه، ونحطو دروك شنو نجيو نديرو. كملنا الخياطه تاع ليبول. هاد لي طاب معليش ديروها قبل ما تخيطوا ليبول. هنايا في الكاشكور غادي اسومبليو الكاشكور الاول مع الكاشكور الزاوج. الوسط هنا ديجا كنا مكرونطين الوسط قبل ما نزيدو هاد لا فالور. ايبانغليو ميليو مع الميليو، هيا كرونطيو ونخيطو كاع هاد لا بارتي. فوالا اسومبلينا الكاشكور ها هو سي بون. دروك غادي نخدمو قبل ما ناسومبليو جناب غادي نخدمو دروك لي فرونس تاع لا بارتي الاولى ولا بارتي الزاوجه، ومنها نخدمو لي فرونس تاع اليدين لي بوند هادوك اللي فصلناهم. دروك غادي نخدمو كاع لي فرونس باش نوخرهم على جهه. فوالا ها هي سي بون. درنا لي فرونس. هاد لي فرونس خاصهم يجيو قد هاد لو او سي بون. دونك غادي نلصقو هاد لي فرونس تاع لا بارتي الوسطانيه مع لو او تاع لا روب هذا الظهر. فوالا ها هي. وغادي نخيط ناسامبلي.
فوالا. ودروك غادي نلصقو لابارتي تحتانيه مع لابارتي فوقانيه. لي فرونس توجور خاص لي فرونس يكونوا قد لابارتي كيما نقولوا. ها هي، ها هما لي فرونس، هذه لابارتي التحتانيه سي بون، خاص يكونوا قدهم. كي تجيو تحطوا هذه فوق هذه، لابارتي تاع لي فرونس مع اللي غادي نخيطوها تكون قدها. زعما لا تسقدوا لي فرونس على حساب الطوله تاع القماش اللي عندكم. ها نبقاو نسقدوا لي فرونس نخيطوا. لي فرونس بلعنا لي فرونس، دروك نبلعو الجناب سي بون. لا غوب تاعنا تكون كامله، يبقى نلصقو نخدمو اليدين ونلصقو اليدين سي بون. دروك نبلعو الجناب. سي بون بلعنا الجناب. قلنا كل ما نخيطو نديرو سيرجي، انا راني ندير سيرجي من بعد نعطف من التحت. ودروك ها هما اليدين تاعنا، وهادو لي بوند اللي وريتها لكم اللي درنا دي بوند ها هما، ودرنا لهم لي فرونس. دروك غادي نلصقوا هاد لي بوند تاع اليدين مع لا مونش دو باز سي بون. نلصقوهم كيما هكا عاد، ونبلعو اليدين ونديرو لوغلي. نلصقوهم الاول ونبلعو اليدين. سي بون ها هما كي تجي هذه راهي محلوله هكا يجونا لي فرونس. دروك غادي نبلعو اليدين، نبلعوهم هكا، نبلعو اليدين ونديرو لوغلي من تحت عاده، ونلصقو اليدين مع لا سي بون. ها هما اليدين تاعنا كملناهم خدمناهم. دروك نلصقوهم. انا نبغي نخدم اليدين بوحدهم ولا غوب بوحدهم، سيرتو في البري ابورتي عاده ونلصقهم. بالك غير في البدايه تاع الدار اللي نخدم كلشي محلول عاده ونبلع الجناب من اليدين ونجي هذا. بصح في البري ابورتي نبغي نخيط اليدين بوحدهم لا غوب ولا الكورساج اللي يكون عندي بوحده. دونك هيا لا غوب تاعي بالمقلوب، ها هما اليدين تاعي ندخلهم توجور نكونطيو الميليو تاع اليدين، ندخلو فوالا، ندخلو اليدين نديرو الميليو تاع اليدين مع الميليو تاع ليبول. ها هو فوالا
والابانغلي. وهي الخيطه تاع اليدين مع الخياطه تاع الجناب تاني. ولا بقى لنا زياده في اليدين نديرهم دي فرونس.